تروحون الحواي وتاخذون من عنده 150 جرام زنجبيل جاف، 120 جرام اعواد الدرسين، 100 جرام خولنجان اللي هو عرق الهيل، خولنجان يعرفونه، 100 جرام ينسون، 100 جرام حبة حلوة اللي هي الشمع، الحبة الحلوة اللي هي الشمع. طيب يطحنون مع بعض، أول شيء كسرهم بالهاون كلهم، بعدين اطحنهم طحنة القهوة مثل البودر. عندك طريقتين، الطريقة الأولى ملعقتين طعام خليها في دلة، صب عليه لتر ماي ساخن، ماي مغلي ساخن، خليه 10 دقائق، شربه طول اليوم. هذه طريقة. الطريقة الثانية أنا ما أفضلها بس أفضل الطريقة الأولى. الطريقة الثانية ملعقة متوسطة في كوب مع ماء ساخن، تغطيه 10 دقائق، الشربة بعد كل وجبة طعام. هذه بقول لكم حق شنو الحين، هذه حق آلام المفاصل، الروماتيزيوم، الروماتويد، واضح؟ الربو، آلام الكلى، آلام المفاصل، كوليسترول السيء ال LDL، ضغط الدم، السكر، الخرف، الخرف، كثرة النسيان، الخمول. وين وصلنا الحين؟ اي آلام العضلات والمفاصل، العضلات والاعصاب عفوا، المفاصل دي كامل. اي مهضم بعد الطعام، يطرد الابخر والغازات من البطن، ملين للبطن يعني يخلي بطنك لين، مدر للبول فيدر بولك، بينظف شنو؟ المسالك البوليه، فيفتت الحصى والرمل وكله، منشط عام، منشط للبائع اللي هو الجنس. بعض الناس يشعر دائما بالبروده فهو يسخنه، يسحب السوائل المائيه والدهنيه، فالبلغم الموجود في الجسم يسحبه فيشعر بعده شنو؟ بالدفء، فمدفئ، منشط للدورة الدموية، منشط عام. أيضا واحدة من الأخوات لما قلت لها كان عندها روماتويد، خلال 3 أسابيع اختفى الروماتويد اللي حتى الملابس الداخلية ما تقدر تلبسها، تعقيف في الأصابع، الحمد لله اختفى. قالت لي خشونة، أنا عندي خشونة في الركبة وبرأت من الخشونة خلال 3 أسابيع. هذا نشروه لكم إن شاء الله والأجر إن شاء الله. جزاك الله. يا رب.